Voilà، راني فرحان باللي وانا في بنزرت. عندي بزاف ما جيتش، عندي بزاف، عندي راه ça remonte très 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 longtemps، عندي برشا، voilà، عندي برشا ما جيتش بنزرت. وان شاء الله، ان شاء الله غدا رانا في بنزرت، وغدا ان شاء الله نتمنوا باش الحفل يكون ينال اعجاب الجمهور ان شاء الله يا ربي. انا arrivé bien installé، رانا غاية très bien قدام البحر bien. يستنى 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 beaucoup de raï، beaucoup de nouvelles bien sûr. J'ai mis، درت بزاف الغنى الجديد في ال programme تاعي، مثل خاطر الجمهور يبغوا تاع يوم ورا يوم، يبغوا الغنية تاع اللي عملتها مع ستينغ، والراي تاعي تاع يسموه تاع لم يعرفوه تاع تزعزع خاطري وزيد. هي تما غدا ان شاء الله غادي يكون حفل جمهور شغل جزائري وتونسي. ال message، ما نقول message، كما قلت لك، نقول لهم باللي ان شاء الله الحفل يكون ينال اعجابكم ان شاء الله، ونقول لكم غدا ان شاء الله وغادي يكون حفل ان شاء الله بربي ان شاء الله chaud، سخون، كما تقولوا نتوما سخون برشا.